السلام عليكم غالياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. حبيباتي، انا في نعمه والحمد لله. البنات، كما راكم تشوفوا، شوفوا اليوم شحال جبت لكم toile cirée. Toile cirée البنات راه من كل لون، من كل نوع، يعني ما شاء الله، راه ما شاء الله. البنات، انا شوفوا شريت من هذا كما راكم تشوفوا، وشريت من هذا. شوفوا هذا تاني شحال شباب يا البنات، شوفوا شحال شباب، عجبني الصراحه. شوفوا هذا تاني راح تحسبي، كاين اللي تحسبيه قماش تانيك. شوفوا هذا شحال شباب غالياتي، شوفوا شوفوا شحال شباب، روعه البنات. راه يدير 40 الف المتر، انا شريته من سومه 40، وكاين اللي يصيب عنده باقية كيما نقولوا تكون باقية عنده 60 سنتيم ولا 50 سنتيم ولا نجيبها وندير بها صوالح. بنات، شوفوا هذا تاني شحال شباب، يهبل هذا. شوفوا شوفوا البنات، يهبل. شوفوا فيه كالريشه، جاي بيض بال noir. شوفوا شحال شباب البنات. انا شفتهم في المحلات راهم يديروا les tabliers تاع toile cirée. Les tabliers تاع toile cirée هادو راهم دايرين لهم مشروع، مشروع ناجح، يعني الطابليه تاع الكوزينة تاع كل يوم، وراهم يديروا بهم الرفوف تاع الثلاجه. انا حبيت نخدم لداري يعني طابليي ونخدم الرفوف تاع الثلاجة. البنات، اليوم ندير لكم الطابليي، وكاش نهار ان شاء الله باذن الله ندير لكم الرفوف تاع الطابليي، الرفوف تاع الثلاجة اللي قلت لكم عليهم. اليوم رايحة نخدم بهذا. هذا حبيبتي رايحة نقص منه، انا شريت متره، رايحة نقص منه يعني morceau باش نخدم الطابلي تاعي. راني مقصاتو باش نربح الوقت معاكم غالياتي. شوفوا راني مقصة ال morceau هذا، دوك نقول لكم شحال راني باغية ندير فيها الطابلي تاعي. شوفوا شحال شباب يا البنات، و même في الملمس يعني طري وشباب، يعني ماشي من هذاك اللي يتمزق بالخف. نشوفوا الورده منين جاية باش نديروا القطعة تاعنا نيشان، كما نقولوا منا نديروا الرقابة ونبداو على بركة الله. انا القطعة تاعي هذه دوك نقول لكم شحال فيها. صلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام، حبيبي رسول الله. شوفوا البنات، وينفع كمشروع، تقدري تخدميهم وتديهم للمحلات. والبنات، انا القطعة تاعي هنايا راه فيها 50 سنتيم، العرض تاع الطابلي 50 سنتيم، وفي الطول انت كيما تحبي، يعني تقدري تروحي من 70 حتى ل 80. انا هنا راهي عندي 78 سنتيم القطعة تاعي، الطول تاعها راه 78 والعرض راه 50. كان نروح نتنيها على اثنين بهذا الشكل تولي عندي 25 سنتيم عرض. هي راهي على اثنين، نقلبها ب les épingles باش ما تهربش معايا وباش تانيك ما تجينيش عوجه. طبليات هادو يعني البنات روعه ما شاء الله، صدقوني، وقلت لك راهم دايرين بهم حاله في المحلات، يعني راهم يبيعوهم. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخير، راح نعطيكم سعر البيع تاع المحلات ونعطيكم سعر البيع الا بعتيه بالحبه ولا بالجملة. Bon، كيما هاك البنات، شوفوا ها هي ليكم، ونجو نحسبوا حبيباتي، نحسبوا من الفوق، نديرو نروحو الجهة المقفولة نديرو فيها 11 سنتيم غاليتي. شوفوا منا نديرو 11 سنتيم ونديرو علامة هنا 11 سنتيم بهذا الشكل. هنايا نديرو علامة ونروحو منا من الجهة المفتوحة نهبطو ب 30 سنتيم، 30 ولا حتى ل 31. انا رايحة ندير 30 سنتيم ونديرو علامة هكذا. هذه هي البنات، هذه هي الفصاله تاعها. هنا نجو نديرو هذيك، يعني هنايا نقوسوها ولا نديرو هذيك التكويره تاع حردة الابط. نجو منا، شوفوا باش نديروها نيشان غاليتي، وتروحي يعني غير بالعقل ديري هكا، ولا عندك هذاك المسطره تاع ال perroquet تقدري ديري بها بهذا الشكل البنات، فهمتوني؟ ونجو منا من تحت كامل نديرو 10 سنتيم منا، يعني من الجهة المفتوحة البنات، من الجهة المفتوحة نديرو 10 سنتيم منا و10 سنتيم منا، ونديرو هذيك التقويصه هذيك باش الطابليه تاعنا تجينا دائريه. انا راني حبتها مانيش باغيتها carré بهذا الشكل غاليتي. القوس تاعي يعني رايح، تقدري ديري هكا هكذا. تقدري تخرجي من لهنا 5 سنتيم وتراجعيهم. هذا مكان، هذا هي الفصاله تاع الطابلي تاعي. دوك نقصها تفهم. Bon البنات، نجو نحو هذه بهذا الشكل. يعني هذا اللي نحوه ما راحش نرموه، هذا اللي نحوه راح نديرو انا جيب للطبليه تاعي، نراجعه ونديرو جيب. وهنايا نفس الطريقة هنا تاني بهذا الشكل باش تجيني، يعني ما تجينيش carré، تجيني هكا شباب. هذا يا البنات والله غير شباب، يعني سومته ما تكذبش 40,000 بصح ما شاء الله. والبنات شوفوا الطبلية تاعي كيفاش تخرج. انا عندي غير الجلد هذا والبي. شوفوا البنات، شوفوا شحال خرجت شابه، راكم تشوفوا كبيرة ووافيه ما شاء الله. انا رايحة برك ندير لها الجيب وندير لها يعني بالبي، ندور بها كامل بالبي. هذا مكان غاليتي البي. ماذا بكم تشرو بالبوبينه، البوبينه دير 15 mille تخدم لك شحال من حاجة ولا شحال من طابليه. والبنات الحاجة الاولى نروحو نسقمو الجيب هذاك، القطعة هذه يعني ما نخسروهاش، انا نجيبها نفصل غير بهذا الشكل. شوفوا غاليتي الجيب تاعي يجي بهذا الشكل هذا. شوف تروحي هنا تجمعيه في الوسط، تحبي تخليه كبير بهذه الطريقة، هنا تجمعيه خياطة، هنا تجمعيه بالخياطه. شوفي كيما هاك يجيك بهذا الشكل هكذا. تحبي تزيدي تقصي منه، انا دوك نشوف يعني نراجعه ونشوف حتى كي نتجمعه باش نشوف. يعني ديري فيه قياس واحد 20 سنتيم هكاك. هنايا عندي انا راه هنايا عندي حتى 14 سنتيم، يعني راه فيه 28 سنتيم، يعني الطول تاعو راه 28 والعرض تاعو منا راه رايح لي في 16 ونص. يعني انايا دوك نراجعه ونسقده ونديرو جيب يعني معتدل وندور به كامل صاير داير البي تاعي. الجيب راه مفروغ منه، قلت لكم نراجعه ونخدم به. وهنا يا غاليتي هنا نوري لكم البي كيفاش تدوروا به. شوفوا حبيباتي، شوفوا شحال شابه، والله غير شابه تهبل تهبل. راعوا برك الرسم كيفاش يكون باش يعني ما تفصليش وهو القماش تاعك مقلوب. Bon البنات كيما تعرفوا بطبيعة الحال كامل راكم تعرفوا دروك ديروا البيي. انا نروح direct نخيطو بهذا الشكل، يعني تدخلي غير السكاي تاعك هنا وتروحي تخيطي عادي. واللي ما تعرفش تجي من الجهة تاع الخلف تخدم بهذا الشكل، تخيط الجهة هذه كيما هاك، تخيط الجهة هذه كيما هاك، ومن بعد تقلب يعني عادي، تقلب على الجهة، يعني تخيطي منا، تخيطي كيما هاك بهذا الشكل، ومن بعد تقلبي يعني للجهة للوجه بهذا الشكل. انا راني رايحة نخيطو direct غاليتي وندور بيه صاير داير، يعني تبداي منا. خاطر الحاجة الاولى كي تخدمي تجيب بالبيي تروحي تخدمي هادي البنات هي اللي نديروها الاولى، يعني هادي تاع الرقابة نديرو هادي هي الاولى كيما هاك البنات نخيطوها هادي فقط. ومن بعد تجي هنا، يعني تخلي هذا وتجي هنايا، تجي هنايا تخيطي هنايا كيما هاك في القمه، تخيطي الدوري كامل بيها، الدوري حتى لهنايا وين ما يكمل. هنا تبعوا برك معايا دوك تفهموني غاليتي. كي تدوري بها كامل وتجي هنايا عند حردة الإبط، كي تجي هنا عند حردة الإبط تروحي تخيطي واحد 50 سنتيم، تحسبي 50 سنتيم، تحبسي هنايا، تحبسي هنايا وديري 50 سنتيم. يعني كي تحبسي هنا كملتي هنايا وحبستي، قطعي البي تاعك وديري هنا، خلي خيطي 50 سنتيم، خيطي 50 سنتيم، ومن بعد كي تكمليها تعاودي تبلاصي البي تاعك فوق هذيك الحزام اللي درتيه تاع 50 سنتيم. ها هو 50 سنتيم راكي قفلتيه، درتي 50 سنتيم هنايا، c'est bon، ها هي تاع 50 سنتيم مثلا. وتجي تعاودي تبلاصي البي تاعك هنا فوق هذيك تاع 50 سنتيم وتروحي تخيطي، يعني تجيبي تاني البي تاعك بهذه الطريقة حتى كي توصلي هنا تاني في القمه. هنا déjà قلت لكم راكم مخيطينه، يعني ديري فوقو كي من هاك بهذا الشكل وتروحي تحسبي تاني 50 سنتيم. وتجي هنا تعاودي تبداي تاني ال biais تاعك. هنايا راكي قفلتيها هذه 50 سنتيم تاع الرقبه، وتعاودي تروحي منا تاني ديري نفس الطريقه، تخيطيه منا تاني كامل، تبلعي هذيك حردة الابط حتى لهنا. كي توصلي هنا هذه déjà راكي دايرتها، خلي تاني 50 سنتيم تاعك كيما خليتيها في الجهة هذه. Bon البنات، انا دوك نخيطه ونجو نشوفوه مع بعض. غالياتي حبيباتي، شوفوا هاني خيطتها البنات وكملتها. شوفوا البنات، دوري بها كامل. قلت لك تبداي منا، يعني تبداي منا من تحت الحردة الابط هذيك وتروحي صاير داير حتى لهنا. كي تجي هنايا تحبسي وتروحي تخلي 50 سنتيم وتطلعي مع هذه القطعة هذه، وتروحي تكوني déjà دايرة هذه القطعه، تروحي تخلي 50 حبيباتي وتعاودي تهبطي يعني مع اليد وديري تاني الحزام تاعك. حبيباتي، الحزامه درت لهم 55 والرقبة ديري لها 50. الرقبة ما لازمش تكبري اكثر من 50 باش ما تجيكش كبيرة وتجيك طايحه. هذه هي البنات، هذه هي الطريقة تاع الطابليه تاعنا. انا مازال ما نظفتهاش، دوكا باقي لي نلصق الجيب. شوفوا البنات، الجيب تاعي انا شحال درتو كبير. شوفوا البنات، دوك نقول لكم القياس تاعو انا شحال درت فيه. القطعة برك هذيك اللي كانت اللي بقات لي اللي قلعتها من الحرده تاع الابط. Bon البنات، شوفوا، ها شوفوا القطعة تاعي هنا فيها 16 سنتيم على 23 سنتيم، يعني 16 على 23، يعني تتنيها بهذا الشكل هذه وديري لها التقويصه كيما هاك، يعني تقوصيها برك من الجوانب من الجهة المفتوحه، وتروحي تحطي الجيب تاعك. الجيب تاعك واش تحطيه؟ شحال تحسبي؟ انا نجي منا، يعني من الرقبة منا من الفوق هنا، تجي تحسبي 27 سنتيم. 27 سنتيم جاتني هنايا غاليتي. نحط الجيب تاعي باش نشوف وراعي، يعني النسبة اللي منا هي النسبة اللي منا. Bon، منا عندي 12 سنتيم، منا عندي 13 سنتيم. نعاود شوية هكا. هذا هو غاليتي. ندير l'épingle ونروح نخيطو. حبيبتي، كيفاش تخيطي؟ تروحي تبعي الخياطة تاعك اللي فوق ال biais، يعني تروحي تبعي الخياطة تاعك اللي فوق ال biais. نلصقوا الجيب تاعنا وتكون الطابليه تاعنا واجدة غاليتي. والله غير خرجت top، شابه زين ما شاء الله، كبيرة وافيه، يعني كيما راكم تشوفوا كشي راه قدامكم. دوك انا نكمل لها الجيب تاعها وشوفوها غاليتي جاهزه. Bon غاليتي، شوفوا حبيباتي، هاني كملتها. شوفوا الجيب كي جا شباب، جا كبير. شوفوا خرجت زين زين، شابه حبيباتي، كبيرة ما شاء الله. وصلنا لنهاية la vidéo البنات. شوفوا هنايا درت لها هاد الوريدات، يعني كتزيين فقط من تاع galon، قصصتو درتهم هنايا ودرت لها في الجيب وحده منا وحده منا. شوفوا البنات، هاي كلشي راه باين. شوفوا مرة وتاني، يعني ما كان حتى خياطه. البنات، راعوا الخيط، راعوا حبيبتي اللون تاع الخيط مع اللون تاع القماش تاعكم باش تخرج لكم الحالة شابه. شوفوا البنات ما شاء الله، قلت لكم تحسبوه يعني ما البنات انا راني نهضر على ال toile cirée، مانيش نهضر على ال skaï. هذا toile cirée البنات، toile cirée يعني اللي مدارين نديرو فوق les tables تاعنا. هذا هو toile cirée البنات، انا ما خدمتش بال skaï. شباب رهيب يعني ما شاء الله. خيرو النوعية المليحه، ما تروحيش تشري لي داك ال bâche الخشين اللي فيما تحطيه فوق روحك يعني يتفزر ولا يتقطع. يعني هذا حاجة شابه qualité. هذا قلت لكم راه يدير 40 للمتر البنات. انت كي تخدميهم طابليات كيما هاك، لا بعتيهم بالحبه تقدري تبيعيهم 25 حتى 30 الف للوحده. ما تستهينيش بالخدمة تاعك. ولا روحتي حبيبتي اديتوهم، يعني بعتوهم جمله، تبيعيهم المولى حانوت، تقدري تبيعيهم له 15,000 ولا شوفي هو شي يقول لك. هذا ما كان البنات. شفتوا شحال شابين؟ انا في الحوانت لقيتهم يبيعوا فيهم 30 35 للوحده، وباينه بلي شحال من وحده تكون شافتهم، شحال من وحده تكون ساومتهم، ومشي كبار كيما هاك وتانيك ماشي متقونين. ركزوا معايا، الخدمة تاع الدار دائما تكون متقونه البنات، دائما خدمتك تكون متقونه. اخدمي زوج ولا ثلاثة ديهم المولى حانوت وشوفي هو شا يقترح عليك. فهمتوني حبيباتي؟ نتمنى الفيديو يعجبكم، وإلا زلتي معايا حتى لهنايا. J'aime و commentaire و partage حبيباتي، ربي يحفظكم ودمتم والى الملتقى. سلام غالياتي.